السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غنشوفوا ليكزيرسيس 18. دونك في هذا ليكزيرسيس 18 غنشوفوا واحد لي كيسيون شويه يعني ديتايي، واحد كيسيون يعني مرتبطين، واحد الاسئله مرتبطين. دونك هذا ان اكزيرسيس تري فاسيل، ولكن احنا نبداو بالتدريج كما قلنا سابقا، لان لي زيكزيرسيس ديالنا غادي يكونوا مفصلين، يعني غيكونوا غادي بالتدرج الى واحد المستوى اللي هو غيكون ان شاء الله عالي بزاف. دونك تابعوا معايا ليكزيرسيس 18. Alors, في هذا l'exercice, عطاونا une fonction f de x هي x plus 3 زائد 3x ناقص 2. La première question, elle est déterminer les limites aux bornes de df. هذا هو السؤال الأول. La deuxième question, elle est dresser le tableau de variation de f. Donc, بالنسبة les limites aux bornes de df. Les limites aux bornes de df, يعني خصنا نحسبوا les limites ولكن aux bornes de df. شنو هي df؟ أول حاجة قلنا df هي مجموعة التعريف df إيكال. دونك بالنسبة لهاد لا فونكسيون ديالنا بولينوميال، فاش تكون اون فونكسيون بولينوميال يعني ما فيها حتى شي مشكل، ما فيها حتى شي شرط، معروفة مجموعة التعريف، هادشي خصنا نكونو عارفينو. مجموعة التعريف ديال فونكسيون بولينوميال هي ار. دونك إلا كان لونسومبل دو ديفينيسيون هي ار، يعني هي موال انفيني بلس انفيني. هاد لو دومين دو ديفينيسيون خصنا نكتبو على شكل انترفال. دونك ار هي موال انفيني بلس انفيني. فوالا هنا لو دومين دو ديفينيسيون هو ار اللي هو موال انفيني بلس انفيني. شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا ديتيرميني ليميت او بورن دو دي اف، يعني خصنا نحسبوا ليميت موال انفيني او في بلس انفيني. هاد موال انفيني و بلس انفيني هما اللي تيتسماو لي بورن دو دي اف، هما اللي تنسميوهم لي بورن دو دي اف. Alors, on a donc pour la première limite, qui est une limite moins infinie, on a limite moins l'infini de f de x égale limite moins l'infini. Donc f de x est x à la puissance 3 plus 3x moins 2. Voilà, donc فاش يكون عندنا un polynôme une limite في moins l'infini ou la plus infini d'un polynôme، شنو كنديرو؟ كناخدو فقط الأس الكبير، كناخدو فقط الحد اللي فيه الأس الكبير، يعني هذا المونوم هذا x أس 3. إذا égal limite moins l'infini de x à la puissance 3. moins l'infini à la puissance 3 عطينا moins l'infini. علاش؟ حيت هنا الأس فردي، فاش يبقى الأس فردي كيكون شي عدد نيجاتيف كيبقى نيجاتيف. moins l'infini فاكتور 3 كيبقى moins l'infini. دونك هذا بالنسبة لليميت moins l'infini. limite plus infini. On a alors limite plus infini de f de x égale limite plus infini. Donc f de x نفس l'expression هي x plus 3 زائد 3x moins 2 égale limite نفس الشيء plus infini ولا moins infini كناخدو فقط plus grand degré هي x plus 3 اللي غتعطينا في الاخر plus infini. Voilà. Alors donc هنا حسبنا les limites au bornes de df. Maintenant on a répondu à la première question A. Maintenant la deuxième question B. Dresser le tableau de variation de f. هنا إلا بغينا نحسبو إلا بغينا نشوفو le tableau de variation نقدرو نخدمو يعني بلونكادرومون باش نعرفو هاد لا فونكسيون كرواسونت. نقدرو نعرفو نكونو عارفين بأن x أس 3 كتكون كرواسونت، يعني A هو واحد بوزيتيف، والفونكسيون A فين عندنا هنا لو كويفيسيون ديريكتور هو 3 يعني كرواسونت. هادي كرواسونت وهادي كرواسونت، فاش تدير المجموع ديال الفونكسيون كرواسونت مع كرواسونت كتعطينا كرواسونت. ولكن حنا من الأحسن نخدمو بالديريفي، لأن هو اللي غادي نخدمو به بزاف من بعد إن شاء الله. ألوغ بالنسبة للديريفي ديال هاد الفونكسيون شنو غادي نقول؟ غنقول أون بالنسبة للفونكسيون بولينوميال كتكون ديريفابل سور ار، أون اف إي ديريفابل سور ار. هاد لا فراز غادي نكتبوها الجملة ديريفابل سور ار ماشي مشكل، يعني أصلا بولينوم توجور ديريفابل سور ار. On a f dérivable sur R et quel que soit x appartenant à R. f' de x. علاش قلت هاد لا فراز ديال f dérivable باش يمكن لي نحسب f' de x. هنا ما كان لا كونديسيون ديال f dérivable ما كان ديتايو شويه ماشي مشكل، لان يعني حتى يطلب منك مونطري بان ديريفال سور واحد انترفال عاد كان ديتايو بالنسبه لهاد لا كيسيون هادي. بالنسبه للسيانس كان ديتايو دائما كنمونطريو علاش f dérivable. هنا اون فونكسيون اللي هي بولينوميال ماشي مشكل. Alors f' de x هي la dérivée de cette fonction، يعني dérivée de x à la puissance 3 plus 3x moins 2. وشنو غادي يعطينا الديريفي ديال لا فونكسيون هادي؟ القاعده كنعرفو هاد القاعده هادي x à la puissance n la dérivée ديالها هي n كنهبطو هاد الأس x à la puissance n moins 1. دونك فوالا القاعده اللي غادي ندير. القاعده الثانيه اللي كنعرفو
القاعده الثانيه اللي كنعرفو هي هذه ديريفي توت كونستانت لا ديريفي دو توت كونستانت هي زيرو توت فونكسيون كونستانت هي زيرو. الوغ بالنسبه لهاد لا فونكسيون هادي حسبت الديريفي شنو غادي يعطيني. دونك هنا اكس اس 3 الا درت لها ديريفي غنهبط الاس 3 اكس وغيبقى او كاري بلس 3 اكس الا درت لها ديريفي هي 3 والكونستانت الا درت لها ديريفي هي زيرو. نزيدو هادي ا اكس لا ديريفي ديالها هي ا يعني لا كونستانت كتمشي. الوغ مانتنون حسبنا الديريفي. هذا ديريفي خصنا نشوفو لو سين ديالها يعني فاش نكتبو اف بريم دو اكس عطاتنا هادشي خصنا نشوفو هادشي كيفاش داير واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. مانتنون عندنا بزاف طرق ولكن صراحه باين هادشي بوزيتيف ستريك كار اكس او كاري سوبيريور او ايكال زيرو. دونك الا كان اكس او كاري بوزيتيف ضربتي 3 بوزيتيف زدتي 3 يكون كبر قطعا من زيرو. عندنا الحق خصنا نكتبو كبر قطعا من زيرو باش نقولو ستريكتومون كرواسونت مثلا. دونك اف strictement croissante sur R. حنا قلنا قبيل عرفناها ولكن خصنا ضروري نديرو هادشي. إذا بالنسبة نرجعو نديرو طابلو فارياسيون كيفاش غيدار لو طابلو فارياسيون دو اف. دونك لو طابلو فارياسيون اي لو سويفون. نديرو ان طابلو بحال هكا. هنا غادي نديرو إكس هنا موال انفيني بلس انفيني كنديرو لو دومين. هنا غادي نديرو اف بريم دو اكس حيت خدمنا الديريفي نديرو اف بريم دو اكس puisque f prime de x positif alors la fonction strictement croissante. فاش تكون f prime positif la fonction كتكون croissante. هنا f هنا لا ليميت موال انفيني حسبناها دونك لقيناها هي موال انفيني. دونك هنا غادي نديرو موال انفيني. هنا كنديرو ليميت بلس انفيني حسبناها لقيناها هي بلس لانفيني. alors la fonction croissante كتبدا من موال انفيني حتى بلس انفيني. Voilà, on a terminé la première question. Maintenant la deuxième question. Alors بالنسبة à la deuxième question, je vois la deuxième question. Donc la deuxième question est 2A. طلبوا منا montrer que التمرين غادي تشوفوه في لا فيديو. دونك غادي تشوفوه في الوصف ديال لا فيديو. غادي ندير بي دي اف تمرين sous forme de PDF. Donc la deuxième question a montré que f de x égale 0, cette équation admet une unique solution dans R, alpha dans R. La solution on notera alpha dans R. Donc, c'est la première question, la deuxième question. Donc, il y a trois questions là. La deuxième question, il y a trois questions là, A ou B ou C. Je fais B, montrer que alpha appartient à l'intervalle 0,1. C'est-à-dire la deuxième question, B. La troisième question, c'est donner un encadrement de alpha d'amplitude 0,25. نشوفوا هذا كيسيون كيفاش كنديرو التمرين. دونك نبداو بالسؤال A. Montrer que f de x admet une unique solution dans R. Donc, qu'est-ce qu'on va faire? Faire la question هذه. L'équation f de x égale 0 عندها حل وحيد alpha dans R. حنا فاش الصراحة شفنا كيفاش كنديرو لنا لي زيكواسيون f de x بحال هكا دابا 3 دوغري. دونك ليكواسيون اللي صعيبة تحل ليكواسيون. إلا بغينا نخدمو دونك نفكرو في TVE ولكن فاش نفكرو في TVE f de x égale 0 admet une unique solution alpha dans R. TVE ميمكنش نخدم كيف ما قلنا سابقا ميمكنش نخدم sur R. TVE دائما كتخدم على انترفال بحال هذا 0 1 ولا AB المهم AB فيرمي. إذا إلا بغيت نخدمها بحال هكا دونك شنو اللي كندير خصني نصغر الانترفال ناخد شي انترفال في وسط R اللي كيحقق ليا لي كونديسيون ديال TVE ولكن هذه ماشي دائما سورتو في يونيك كتكون لا ريداكسيون شويه صعيبه. إذا كيفاش ندير هنا في هذا السؤال هذا من الأحسن نخدم بلا فونكسيون ريسيبروك أو لا بليماج دانترفال. يعني بليماج دانترفال نحسب اف ديال R ونبين 0 كاين في اف دو R.
هنديرو الخدمه هذه اللي سبق لنا درناها في ليكزارسيس 17. دونك اللي ما شافش ليكزارسيس 17 يشوف ليكزارسيس 17 غيسهل علينا الفهم. شنو غادي نقول؟ اون دونك خصنا نحسبو اف ديال ار. اف ديال ار هي اف ديال موان انفيني بلس انفيني. وكيفاش إلا عقلتو كيفاش كندير ليماج دانترفال؟ اف دو موان انفيني بلس انفيني دونك هي اف ولا هي الليميت عفوا هي الليميت في موان انفيني اف دو اكس وهنا ليميت بلس انفيني. ولا نشوفو لو طاب فارياسيون غيسهل علينا أكثر. علاش؟ دونك هذه هي موان انفيني ليميت موان انفيني هي موان انفيني ليميت بلس انفيني هي بلس انفيني. دونك اف دو ار هي ار. وهنا خصنا نديرو لا جوستيفيكاسيون نقولو علاش كار اف كار بين قوسين. شنو هو الشروط باش كندير ليماج دانترفال بحال هكا؟ الشروط هما خصو يكون 0 ابارتين اف دو ار. شحال اف دو ار؟ اف دو ار هي ار. ولا باغون الشروط. علاش الشروط؟ علاش حسبت اف دو ار؟ حسبت بهاد الطرق هادو درت ليميت هنا وليميت هنا، حيت اول شرط ديال لا كونتينيتي رجعتو معايا للدرس ليماج دانترفال. الشرط الاول هو لا كونتينيتي، الشرط الثاني هو لا مونوتوني. car f est continue sur l'intervalle est continue et croissante sur l'intervalle les rois sur R. Donc هكا داكشي علاش درنا ليماج دانترفال بهاد الطريقه. رجع معايا لا بارتي ديال ليماج دانترفال كيفاش كندير نحسبها. هذا حنا حسبنا ليماج دانترفال. دابا من بعد خصنا نشوفو واش زيرو كاين هنا ولا مكاينش. اف دو ار لقينا هي ار اي زيرو appartient à c'est-à-dire 0 appartient f de r. f de r هي r. اولا باش ما تبانش الكتابه بحال هكا 0 appartient ل f de r car نديرو بنجاوبها بطريقه باش تبان اكثر. car f de r هي r. مزيان. دونك الا كان 0 appartient f de r يعني 0 راه كوم ايماج، يعني c'est-à-dire il existe alpha. كاين واحد alpha هنا R tel que f de alpha هي 0 حيت f de r فهي f de x أولا هي f de alpha. دونك إلا كان 0 appartient f de r يعني 0 هو واحد f de alpha. يعني كاين واحد alpha tel que f de alpha يقدر 0. إذا et comme علاش alpha unique كنزيدو في الشرط ديال لا مونوتوني. et comme f strictement croissante et comme f est strictement croissante sur l'intervalle de R, alors alpha est unique. Donc, ça vient à جاوبنا d'où le résultat. D'où le résultat. احنا جاوبنا على السؤال ديالنا. D'où le résultat. Maintenant, on passe à la 15 sur A. Maintenant, on passe à la deuxième question. B. Montrer que alpha appartient à 0,1. صراحة باش يكون alpha كاين هنا باقي خصنا شرط واحد. عندنا لا كونتينيتي باش نديرو تي في اي، نديرو نعاودو تي في اي ولا نديرو يعني الشرط الثاني. اون غادي نعاود غير الشرط الثاني حيت انا ليكزيستونس عندي ديال لا سوليسيون. اون خصنا نحسبو اف دو زيرو و اف ديال واحد. اون اف دو زيرو شحال اف ديال زيرو؟ اف ديال زيرو غير حسبت هاد لا فونكسيون غتعطيني موان دو. اي اف دو ان شحال عطيني اف ديال واحد؟ حسبت اف ديال واحد غتعطيني دو. دونك زيرو راه كاين بيناتهم يعني البرودوي كيفاش داير. دونك اف دو زيرو مضروبه في اف دو ان نيجاتيف. وفاش تيكون البرودوي نيجاتيف تتكون الفا بارتيان ديك لانترفال. دو alpha appartient 0, 1. Alors pour que alpha soit dans l'intervalle 0, 1, il se fait que le produit f de 0, f de alpha, f de 1 sera dans 0. إذا حسبنا هاد الجزء هذا وبقينا صغار من صفر، الفا غتكون ما بين صفر و 1. يعني هذا الشرط الثاني ديال تي في اي. طبقنا فقط الشرط الثاني، الكونتينيتي كاينه حيت لقينا لا سوليسيون. دونك طبقنا فقط الشرط الثاني. كاينه طريقه واحده اخرى باش نجاوبو حتى هذه الطريقه، وكاينه اون اوتر ميثود باش نجاوبو.
هنا باش تقول ان الفا كاينه في 0 1 يسوفي تزيد ديك البرودوي سيكون نيجاتيف. الا رجعتو معايا للتي في اي غتفهموني مزيان شنو كنقول هنا. اذا بالنسبه لا كيسيون سي دوني دونك بالنسبه للسي دوني ان انكادرومون دو الفا دامبليتود 0.25. شنو هو لونكادرومون، شنو هو لامبليتود وشنو هو. دونك فاش نقول اون دابا فاش كتقول الفا بارتيان 0 1 شحال لامبليتود هنا؟ لامبليتود واحد لونكادرومون هي كدير واحد ناقص 0، يعني لامبليتود هنا كانت هي واحد. دونك الانترفال ديالنا هو 0 1، يعني لامبليتود هي واحد. دابا لامبليتود هي 1، هي لامبليتود هي 1. دونك دابا حنا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نصغرو من لامبليتود، خصنا نرجع 0.25. 0.25 بحال قلتي 1 ل 4. يعني شنو غادي نديرو؟ غنديرو لا ميثود ديال لا ديكوتومي. الا عقلتو معايا في الدرس لا ميثود ديال لا ديكوتومي هي اللي كنصغرو من السعه ديال لونكادرومون ديال الانترفال. اذا كانت عندنا لا سوليسيون اونتر 0 و 1 وقلنا كاينه سوليسيون وحده. اذا الا قسمت انا هذا الانترفال على جوج اللي هي 0 بلس 1 سور 2، هذا هو لو ميليو. الفا يا اما غتكون هنا يا اما غتكون في الجهه هذه. الفا عندها جهه وحده. اذا كيفاش خصني ندير باش نعرف واش الفا كاينه في هذا الانترفال او لا كاينه في هذا الانترفال؟ خصني نحسب اف ديال هذا العدد وناخذو الا كان هذا بوزيتيف خصني ناخذو مع الجهه اللي نيجاتيف، والا كان نيجاتيف خصني ناخذو مع الجهه اللي بوزيتيف باش نعرف الفا واش كاينه ولا كاينه هنا. حيت كاينه اون سول سوليسيون، كاينه حل واحد الفا. الا قسمتي على الانترفال على جوج الفا يا اما تكون في النص هذا يا اما تكون في النص هذا، حيت كاينه الفا وحده. قسمتي الانترفال الفا يا اما تكون في هذه الجهه ولا في هذه الجهه هذه. كيفاش غادي تعرف واش الفا كاينه هنا ولا كاينه هنا؟ غنشوفو فقط ديك الشرط ديال البرودوي، الشرط اللي درنا هنا. غنبقاو نعاودو فقط هاد الشرط هذا، غنعاودو هاد الشرط هذا. اذا نشوفو هنا شنو غادي نقول. اون نبداو اول حاجه كنحسب اف دو ميليو. اون اف ديال 0 بلس 1 على 2 هي اف ديال 1 دومي. الا عوضنا اف ديال 1 دومي هنا في لا فونكسيون ديالنا 1 على 2 أس 3 هي 1 على 8 زائد 3 على 2 1 على 8. دونك نديرها انا 1 على 8 زائد 3 على 2 ناقص 1. دايره واحد من المقامات على ما اعتقد عطينا. دونك هنا 1 زائد ضرب في 4 هي 12 ناقص 8 راه باين نيجاتيف. على 8 هذا نيجاتيف اللي هي نكتب هاد الريزولتا ديالك. دونك هذا 13 اللي هي 5 على 8 5 على 8. اذا باغون باين بوزيتيف، باين عفوا بوزيتيف. كنقول نيجاتيف راه كنقصد بها بوزيتيف. دونك هنا اف ديال العدد لقيناه بوزيتيف. الا لقينا بوزيتيف واش غادي ناخذوه مع اف ديال 0 ولا غناخذوه مع اف ديال 1؟ اف ديال 0 لقيناها نيجاتيف و اف ديال 1 لقيناها بوزيتيف. الا كان هذا بوزيتيف خصنا ناخذوها مع اف 0 باش يكون عندنا هذا الشرط محقق. دونك شنو غادي نكتب؟ دونك اف دو 0 فوا اف ديال هذا الفالور اللي هي 1 دومي كيفاش دايره نيجاتيف. وبالتالي الا كان البرودوي نيجاتيف دونك الفا غتكون بينات هذه الفالور. الفا ابارتيان 0 1 دومي. اذا قسمنا على جوج. هنا حنا كنصغروا لامبليتود. شحال كانت هنا؟ قلنا لامبليتود هي 1 ناقص 0 هي 1. هنا لامبليتود شحال رجعت؟ هي 1 على 2 ناقص 0 اللي هي 1 على 2. اشاك فوا كنديرو لا ديكوتومي كما قلنا في الدرس لامبليتود كتقسم على جوج. يعني الا كانت مثلا 1 غتولي 0.5. الا بغينا نوصلوها ل 0.25 خصنا نعاودو هاد لا ديكوتومي هادي ندخل فيها. خصنا نعاودو هاد لا ديكوتومي المره الثانيه. يعني فقط هنا درنا المره الاولى خصنا نعاودو المره الثانيه لا ديكوتومي. يعني هنا في الاول انت ممكن تعرف شحال من مره غادي دير لا ديكوتومي. هنا لامبليتود اللي عندك هي 1 وهنا عندك 0.25. اذا 1 خصك تقسمها على جوج تولي 0.5 وزيد تقسمها على جوج غتولي 0.25. دونك دابا الا درنا لا ديكوتومي دوزيام فوا غنعاودوها على الانترفال. دابا نساو الانترفال 0 1 غنولو خدامين على الانترفال 0 1 دومي. ها حنا كاينين في هذا النص هذا ولكن غنقسمو على جوج عاوتاني غنشوفو الفا واش كاينه هنا ولا كاينه هنا. وحنا كنزيدو هاد العمليه ممكن نعاودوها شحال ما بغينا من مره ولكن على حسب السؤال. اذا هذه هي لا ديكوتومي. لا ديكوتومي كنبقاو نقسمو الانترفال على جوج ونقسمو الانترفال على جوج حتى كنلقاو داك لامبليتود اللي بغينا او حتى كنلقاو لا فالور ابروشي كما شفنا في الدرس. اذا دابا هنا الا قسمت هذا الانترفال على جوج اون اف ديال المجموع على جوج 0 زائد 1 على جوج كنجمعو ونقسم على جوج هي اف ديال هذه هي 1 على جوج نقسم على جوج هي 1 على 4. وإلا عوضنا 1 على 4 هنا
الوغ عطينا 1 على 64، 4 في 4 16 في 4 64. دونك 64 على 64 على وهنا زائد 3 على 4. نحسبو هادشي هذا. دونك 64 قلنا 1 على 64 زائد 3 على 4 ناقص 2. إذا هذه باينة نيجاتيف، هذه بلا ما نزيد نحسبها حيت هذا راسهم 1 هذا راسهم 1. وبالتالي إلا كان نيجاتيف دونك معايش غادي ناخد اف ديال 1 على 4. نرجع نشوف غير هاد لي فالور هادوك بجوج، صافي هاد و اف دو 1 نساوها. إلا كانت نيجاتيف غناخد منها شكون هي لي بوزيتيف هنا وشكون هي نيجاتيف، هي اف 1 على 2. يعني هادو اف دو 1 على 4 ناخدها مع اف 1 على 2 حيت اف 1 على 2 بوزيتيف و اف ديال 0 نيجاتيف. دابا نبقى نشوف غير معايش غناخدها مع هادو اللي كاينين. إذا اف ديال 1 على 2 فوا اف ديال 1 على 4 كيفاش داير؟ نيجاتيف. اف ديال 1 على 2 مضروبة في اف ديال 1 على 4 نيجاتيف. إلا كان برودوي نيجاتيف دونك الفا ابارتيان هذا الانترفال اللي هو نبداو بالعدد الصغير. دائما نردو البال هنا عفاكم إلا درتي 1 دومي 1 سور 4 غتكونفرتي، نبداو بالعدد الصغير 1 سور 4 1 دومي. إلا رجعتو دابا ندير الانترفال هذا الحقيقي قسمنا المرة الأولى هكا على 2 زدنا قسمنا على 2 لقينا لا سوليسيون هذه هي 1 على 4 وهذه هي 1 دومي. دونك لا سوليسيون الفا صراحة كاينة هنا، كاين ما بين هادو وهذا لامبليتود هي 0.6. دونك شنو غنكتب دابا؟ الفا ما بين 1 على 2 و 1 على 4 est un encadrement، هو واحد l'encadrement de alpha d'amplitude. هذا هو encadrement de alpha d'amplitude 0.25. دونك جاوبني على هذا السؤال هذا. الوغ ميرسي دو فوتر اتونسيون. غنتلاقاو ان شاء الله في الحصه الجايه باش نكملوا هذا التمرين هذا. مازال لينا شي اسئله فيه خصنا نكملوه. ميرسي دو فوتر اتونسيون.